معنا أحد القادة من لواء عاصفة الشمال، ممكن تحكي لنا كيف تمت عملية التحرير الأخ نجم؟ والله بفضل رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، تم تحرير مدينة اعزاز بالكامل من هذا المسمى داعش. هو هن الأصل خوارج، اجوا صاروا يتمثلوا بدين الإسلام، أخذوا مدينة اعزاز من العاصفة بالغدر والخيانة. كلمة أخوة أخوة، نحن بالأول وينك يعني حاولنا المستحيل ما حدا منا يضرب طلقة عليهم لحتى تبين إنه هن فعلا خوارج، لا هن داعش ولا شيء. والخارج الكل يمكن بيعرف معنات كلمة خارج. والحمد لله رب العالمين، يعني تم على بيان اخر شيء، يعني يمكن الجثث اليوم اللي شفتوها كمان هي المقبرة الجماعية مؤلفه من 7 اشخاص، يمكن الكل شافها هي. هدول هن الخوارج. والحمد لله رب العالمين تم تمشيط مدينة اعزاز حاليا بالكامل رغم كل هالشيء. عن شافوا الجيش الحر، والجيش الحر من الاول قال منا غيرك يا الله، ورب العالمين ليومه هذا لسه معه. وطول ما ضلينا على هالطريق هذا مستمرين ان شاء الله، منا غيرك يا الله. هن جماعة هدول خوارج عبلتحوا بهاللحية هي وبهالصفات الإسلام، والإسلام كله بريء من هيك ناس كلياتها على بعضها، كلهم أغلب الناس حاليا ما بتعرفون هن، هن كلياتهم نظام مخابرات خارجية، ونظام المخابرات الخارجية بدل على هالشيء هذا كله على بعضهم. يعني هلا عندنا كذا فرع، انه مثلا بطلع فرع مخابرات سياسية من عسكري من دولة، هذا نفس الشيء، هدول الفروع كلها تتابعات لهالنظام هذا. هلا نحن بنقول اليوم بعزاز الله يسترنا من شيء طيارة، ولهالساعة هي بنقول الله يستر من شيء طيارة. عملنا ممكن بعد خروج هدول الخوارج من هالمدينة هي يمكن بأي لحظة تجي الطيارة وتقصف هالمدينة هي. شو خطتكم لبعد تحرير المدينة؟ خطتنا لبعد تحرير المدينة هلا بشكل كامل بدنا نقوم بضبط هالمدينة هي كلياتها، حتى إذا بده يضل منها أي إنسان كان إيديه ملطخة بالدم سنقوم بتصفيته إن شاء الله، واللي ما إيده ما ملطخة بالدم يعني بإذن الله هذا ما عليه شيء طاول طاول، بس كل إنسان يعرف حاله إيده ملطخة بالدم هذا عقابه الشرعية وكلياته تحت شرع الله. نحن جماعة من الأول قلنا بدنا حكم شرع الله، هن من الأول بغوا هالشيء هذا، وهلا نحن لهالساعة هي كمان تحت شرع الله. وهذا هو لواء عاصفة الشمال، وبده يرجع من جديد بإذن الله. عملنا بالبداية العاصفة اللي اشتغلته بسوريا كلياتها ما حدا اشتغل مثل ما اشتغلت العاصفة، كل العالم بيعرف. نحن العالم كله خزلنا، رجع الشعب السوري اغلبه خزلنا عند المسكنا هدول اللبنانيين، والكل بيعرف ايش اللبنانيين، اندفع عليهم مليار دولار، العاصفة ما كانت تقبل بالمصاري. نحن غنايم كنا نغتنمها، اللي يجي يطلب قذايف قواذف ايش ما يطلب نقول له خده، اجى من الله وهلا كمان بنرجعه بسم الله. والحمد لله رب العالمين، ان شاء الله العاصفة بدها تقوم وترجع توقف على اجريها وتبين العاصفة مثل ما كانت اولي بدها ترجع اكثر. تحرير مطار منك اكثر اللي حرره كان لواء عاصفة الشمال، والكل بيعرفوا لواء عاصفة الشمال شو هو اللي كان وينك. هي مدينة اعزاز مشهورة بسوريا كلها وحتى العالم كله صار يعرفها من قبل عمار داديخي الله يرحمه، هو اللي بنى لها اللواء هذا. والحمد لله رب العالمين رجاله كلياتها كل شيء كان معه ما زال وما ضل وبده يضل لهالساعه هي، ولاخر قطرة دم من دمانا نضل منا غيرك يا الله، وكله جهاد في سبيل الله ان شاء الله باذن الله. الله اكبر، تكبير، الله اكبر، تكبير، الله.